جماعة الخير، اليوم غادي نديرو الريجيم على الطريقة المصرية. جبنا فيه هاد الصينية الصغيرة. مين نقولوا الاكل المصري نقولوا ال restaurant اللي حاج جديد لايون فاير اللي جا في العقل. وبدينا الاكل بالمقبلات اللي كانوا بزاف خفاف وشربة العدس، déjà les épices تاعهم جابهم من مصر تسمى بزاف. السمبوسه تاعهم بزاف خفيفة تدوب في الفم. ودروك نروحوا للصح اللي هي صينية المشاوي، نبداو باللحم مردوم. déjà c'est romantique تجي يدير لكم هذا الشو شوية نيران وكاع يهضر اللحم جماعة كي راه طايب، العظم راه يزليج شغل زليج بليج، اللحم كان طايب دايب. والصينيه هذه يخدموها à emporter، مليحة هكا مين تكونوا 8 personnes حتى 6 personnes تدوها واجدة. وثاني هاد الصينية مليحة مين تبغوا تذوقوا كاع المنيو، خاش فيها كلشي، فيها كفته farcie بال fromage واللي كانت بزاف بنينه. ما لا نحكي لكم شغل les épices تاعها جايين وحدهم. الصينية تاعنا فيها ورق عنب جماعة تاكلوا حبه مرحبا بلا ما تحسوا، فيها شيش طاووق، كباب، اللحم، الدجاج مدخن، يا ودي فيها كل خير. ودروك نروحوا لحاجة حلوة كيما نتوما، نبداو بالكنافه. يا درا كيف تتكسل كسليها سيدتي، واللي خادمينها بالدهن تاع عرب. ودروك نروحوا للحاجة اللي la première fois ناكلها اللي هي ال fondant بال pistache، كان بزاف بنين، ضربت عشقه مهبوله فيه. وثاني كاين fondant chocolat وكملناها بال jus spécial تاعهم bien glacé.